السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده ان شاء الله. عائلتكم، نتوما، وليداتكم، الله يهز علينا هذا الوباء. الله يجعلكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير وبصحه جيده. اليوم كما كتشوفوا من العنوان، جيت نهضر لكم على واحد الترخيطه اللي هي بزاف ديال الناس، ربما بزاف ديال الناس غيقولوا لي كنعرفوها، ولكن بزاف ديال الناس ما كيعرفوهاش. واكتشفتها البارح. هدرت فيها شحال هذا في التيك توك، وكان عندها واحد التجاوب. بزاف ديال الناس تجاوبوا معاها. والبارح حطيت المزايا اللي فيها، فهذاك الفيديو ضرب 25,000، ما عرفت 26,000 مشاهده. بالنسبه ليا راها بزاف، وغادي كيطلع درتو البارح في العشيه. يعني لهذا قررت ندير عليه فيديو هنايا في اليوتيوب، ربما يزيدوا الناس يستافدوا كتار. واخا حنايا شويه فينا الوش، ربما غادي يمشيو بهاد الانفورماسيون اللي غنعطيكم، ربما يمشيو ويوصلوا الخبار للبلاصه اللي ما خصهاش توصل، وغادي يوليو عاوتاني مشاكل. ولكن لانني هضرت فيه في التيك توك يادو، هضرت وعاودت على هاد الترخيطه هذه. لماذا غنهضر؟ لما لا غنقول لكم نتوما خواتاتي اللي كتبعوني غير في اليوتيوب، وخوتي، حيت بزاف ديال الناس ما كيتبعونيش في اليوتيوب، كيتبعوني في التيك توك. والناس ديال عاوتاني ديال اليوتيوب عاوتاني ما كيتبعونيش. كاينين الناس اللي كيتبعوني في جوج، وكاين الناس اللي كيتبعوا غير هنا وهنا. لا، المهم باش ما نبقاش نمشي وندور في الهضره. خواتاتي، هاد الترخيطه سميتها الترخيطه بريباغو ديال الكوريوس ديال البوسطه ديال اسبانيا. كتفتح في الكوريوس ديال الصبليون. اشنو كتحتاجي باش تفتحيها؟ وشنو هما المزايا ديالها؟ وشنو هما الايجابيات وشنو هما السلبيات اللي فيها؟ اليوم جيت نهضر لكم على هذا الموضوع هذا. كنظن انه كيستحق باش نهضر فيه، وكيستحق باش اننا نوصل لكم هاد الانفورماسيون. ربما تستافدوا منه. كاين الناس اللي غيستافدوا منه بزاف، وكاين الناس اللي غيقول لك حنا كنعرفوها شحال هذه. المهم ما نقطرش عليكم بلا بلا، غنوريها لكم فينا هي هذه اخوتي. تتجي بحال هكا، هي الترخيطه تتجي بحال هكا، ترخيطه كوريوس. راكم شفتوها؟ تتجي بريباغو. هانتوما كتشوفوا هنايا كاتبين فيها لتحت بريباغو، شفتوها؟ بلا ما نوري لكم النمره وداك الشيء. كيعطيكم فيها يعني 3 سنين. ملي كتفتحها كيعطيك فيها 3 سنين. من بعد 3 سنين غتمشي تجددها عاوتاني غير بالديني ديالك. اش كتحتاج بعدا؟ نمشيو بالحظه لحظه. اش كتحتاج باش تكون عندك هاد الترخيطه هذه؟ هاد الترخيطه خوتي ما عندهاش ايدنتيداد بنكاريه، ما عندهاش واحد ايدنتيداد فيزيكا، ما عندهاش واحد ديك ايبان. ما عندهاش هي ايبان. الا بغيتي تولي عندك ايبان كتبقى تخلص عليها 2 اورو، ولكن غادي تولي داخله في البنكه، غتولي تابعه لواحد البنكه، وغتولي ديكلاري بها. هذه على جهه. يعني ممكن حيت عارفه الناس غيقولوا لي شي وحدين اللي كيعرفوها، لا راه الا خلصنا 2 اورو غتولي عندنا ايفان. واخا هكاك ما كتوليش ايفان، غير كيديروا لك في ديك، في واحد هاد الكتاب اللي كيصيفطوا لك فيه انفورماسيون ملي كديرها. هانتوما هاد الكتاب هذا كيعطيو كاع الانفورماسيون. واخا كيقول لك الا بغيتيها تولي ايبان راه غتبقى تخلص على 2 اورو، فهذه غير تعاويده. حيت مشيت عندهم سولتهم قالوا لي نو، هاد لاكارت عندها ديال بريباغو بحال شي سيم ديال التليفون. بريباغو ماشي كونطراتو. سالينا. المهم جيت نهضر لكم عليها. علاش؟ لان بزاف ديال البنات وبزاف ديال الولاد كيهضروا معايا في التيك توك من النهار هضرت عليها دابا شحال هذا، وقاعده يقولوا لي واختي اش نقدروا نشريوها عبر الانترنت. واختي، والناس اللي كيشدوا المساعده واش كيكونتروليوها لانبيدي. الناس بزاف سولوني البارح كيقول لي شكون هو لانبيدي. لانبيدي هو واحد بحال لينيم. كيقول لي البنات واش لينيم؟ ماشي لينيم اخواتاتي. في الباسك كيكون نفس لوفيسينا ولكن كتكون مقسمه. كيكون واحد البارتي فيها لانبيدي اللي هو غير في الباسك فين كاين، وواحد البارتي سميتو لينيم اللي خدامين وكانوا عندهم البارو كيمشيو لينيم. واللي باش تكملي الكومبليمنتو كدوزي لانبيدي يعني. وبورصه ديال يمبليو كتكون في لانبيدي. وهذه غير واحد اسوساسيون بحال هكا ديال باسك، غير في الباسك علاش تيعطيو دوك المساعدات، وسميتها لانبيدي. بالنسبه خوتي لانبيدي كيكونتروليو لك الكوينطات ديالك، الكونط بانكاريه، الكونط ديال البنكه اللي عندك شي كونط ديال البنكه، فكيكونتروليوه لك لانبيدي والسوسيال. الا هادي الخوت مع سولوني بزاف ديال الناس بزاف. المهم نبدا معكم باش ما نتلفكمش. اشنو كتحتاج بالخطوه الاولى باش تفتحها؟ كتحتاج الباسبور ديالك. الدراري اللي ما عندهمش والدريات اللي ما عندهمش الاوراق ما كاينش مشكل، عندكم تمشيو للكوريوس يقول لكم ما بقاتش كتسحبوا نتوما، راه ما بقاتش كتكون سالات هذه.
سالات هاد الترخيطه، مشيت سولتهم قلت لهم راه قالوا لي بزاف ديال البنات ما بقاوش كيفتحوا. لا قالوا لي لا كيساليو لينا هادو وكنتسناو حتى يجيو حيت عليهم طلب بزاف عاد تنوليو نفتحوا للناس، انما هما كاينين موجودين غير تيتقطعوا بالطلب بزاف. هذه من جهه. باسبور ديالك ولا الديني ديالك، والانسان يكون فايت 18 عام. الا قل 18 ما تقدرش تفتحها يعني. وهذه اخوتي المزايا اللي في المهم هذه كتفتحها. ملي كتفتحها كتقول واش بغيتي تكتيفيها زعما تاكتيفا. كتقول الا بغيتي تاكتيفا كتخلص 6 اورو وكيكتيفيوها لك وكيصيفطوا لك، تعطيهم النمره ديال التليفون كيصيفطوا لك البين التليفون ديالك. ما بغيتيش تكتيفيها، ملي كتبغي تكتيفيها كتمشي عندهم. وهنا عندكم واحد الرقم اخوتي وعندكم لينفورماسيون كامله هنايا. ها اللي غتخلص فين ما شارجيتي فيها الفلوس كتخلص اورو 50، صيفطوا لك فيها الفلوس كتخلص اورو 50. هذه هي اللي كتخلص. ماشي بحال ديال البنكه كيبقاو يقطعوا لك 36 اورو في العام مثلا ولا كذا تريمستري. هذه ما كتخلصش هذيك الخلاص حيت هي ايدنتيداد ديالها بوحدها سريه بحال الاوتشا، بحال عندك واحد الاوتشا في الدار كتخزن فيها. المهم اخوتي لينفورماسيون كتجيكم كاملين هنايا. لينفورماسيون كيعطيكم هاد الدفتر مع الترخيطه مع لاكارت، عندكم كاع لينفورماسيون وعندكم واحد النوميرو ديال التليفون في حالات تكتيفات وباغيين تسولوا اي سؤال ولا مشى لكم الكود وباغيين تريكوبيريو. المهم نتوما كتستاليو واحد لابليكاسيون ديال الكوريوس عندكم وكديروا انسيار سيسيون، وهنايا كتبدلوا الكود الا بغيتو تبدلوه من داك اللي صيفطوا لكم هما تتبدلوه. بغيتو تعيطوا النمره راه كيجيوكم جوج نماري هنايا في هذا الدفتر هذا. اللي كتبدا بلاتي نقول لكم شكون هي اللي غراتيس، اللي كتبدا ب 911 هذيك اللي غراتيس. المهم راهم غتعيطوا نتوما غتجربوا الطريفه ديالكم غيقول لكم لا هذه راه ماشي غراتيس وهذه غراتيس. كتعيط لاتينسيونال كلينتي كيشرحوا لك اش من حاجه محتاجها. المهم للناس اللي ما كيهضروش الصبليونيه ولا ما كيعرفوش نهار تفتح اخويا ولا اختي قول لي اكتيفيها كتخلص 6 اورو كتشارجي فيها 50 ولا 60 ولا 70 ولا 80. علاش زوينه؟ كتشري بها عبر الانترنت وكتشري بها في اي سوبر ميركاو اي بلاصه تخلص بها اي بلاصه بحال ديال البنكه. ما عندهمش فرق. الفرق الوحيد هو هذه ما عندهاش ايدنتيداد فيزيكا، ما عندهاش الايبان، ما عندهاش واحد البنكه اللي هي فيزيكا، هذه سريه. والناس اللي كيتخلصوا المساعدات كما قلت لكم مشيت عندها البارح سولتها لان الناس بزاف كيسولوني قالت لكم اسيدي هذه ما تقولهاش للبيدي وراه هذا الشيء علاش قلت لكم في الديبار واخا المغاربه ديالنا راه غيجريو ويقولوا راه ولات واحد الترخيطه حيت ما كانوش عايقين بيا راه ولات خصكم تكونتروليوها. حشومه عليكم ما تبقاوش تبرققوا في بعضياتكم. خصكم تخدموا، خصكم تنوضوا تقعدوا تقلبوا على الخدمه خدموا، ولكن الناس اللي محتاجين فعلا وما لقاوش الخدمه ولا الظروف عندهم فهذه راه ما كيكونتروليهاش للبيدي. ما تظهرش عندنا البيدي، كتظهر غير عندك انت. حتى راجلك ولا مرتك بغيتي ما يعرفهاش كتخزني فيها الفلوس بحال كتخزنيهم في واحد الكاخه عندك في الدار، في واحد الصنديقه عندك في الدار، وتقدري تخلصي بها في اي بلاصه وتقدري تبيدي بها عبر الانترنت، تقطعي بها في الطياره في اي حاجه. تيطلبوا لك غير ملي كتشري عبر الانترنت كيطلبوا لك هذا الكود ديال 3 الارقام اللي برا واش انت غتكادوكا. وملي كتشري بها في ميركا في السوبر ميركا تستعملي البين ديالك بحال ديال الترخيطه ديال البنكه. يعني زوينه بزاف كننصح بها. واخا عندها ديك فين ما دخلوا لك الناس الفلوس كتخلصي اورو 50 وفين ما دخلتي انت الفلوس كتخلصي اورو 50 وفيها تخزني فيها حتى ل 7 المليون 7000 اورو ما كتفوتيهاش. تقدري تخزني فيها 7000 اورو. وترانسفيرنسيال البنات كيقولوا لي الناس واش ممكن يصيفطوا لنا الفلوس. ممكن يصيفطوا لكم الفلوس. كتعطيو هذه النمره الطويله بحال البنكه كتعطيو هذه النمره الطويله ديالكم كيصيفطوا لكم الكوريوس نتوما كتمشيو تخرجوهم ولا تخليوهم تما. المهم الخوت والخواتات نتمنى ان تستافدوا شي حاجه من هذه الترخيطه هذه اللي هي زوينه بزاف. يقطعوا حتى 2 اورو البنات ماشي بحال البنكه ملي كتعطيهم الكونط ديالك كتشري عبر الانترنت. شحال مره انا كيقطعوا ليا 30 و35 تيقول لك حكا شريتي شي حاجه من عبر الانترنت وما عرفت هزوا لك ما عرفت شكون ما عرفناش هذا ايدنتيداد شكون هي. لهذا هذه الله يجعلك تبغي تشري شي حاجه من الانترنت ب 20 اورو تمشي تكريسي 20 اورو اللهم يقطعوا لك اورو 50 ولا يبداو يلعبوا في الكونط ديالك. تيبقى هذا الكونط سيري زوين لكم حتى لصحاب البارو اللي كتخلصوا البارو مثلا باغيين تشريو شي حاجه كتقول راه غادي يقول لي خسرتي فلوس ديال البارو ولا ما نعرف. المهم هذه كتبقى ترخيطه سيكريتا ما كيجيب لها حتى واحد خبر الا نتوما والبوسطه. كتحل في البوسطه ديال اسبانيا كتقدري تخلصي بها اي حاجه. جاو الصبليونيات يفتحوها البارح لقاوها سالات قالوا لهم رجعوا عندنا باش نديروها لكم من بعد الحكمه. بقاوش هادو كيساليو بالزربه. وكنقول لكم بلي هذا الدفتر غادي يجيكم كاع الانفورماسيون اللي تحتاجوه غيجيكم في هذا الدفتر. كلشي الانفورماسيون اللي تابعه لهذه غيجيكم في هذا. نتمنى
استفدتوا شي حاجه من هاد لاكارت هادي، ونتمنى وضحت لكم كلشي، حيت جاوني بزاف ديال الاسئله في التيك توك واش غادي نبقى نجاوب بزاف. ها نتوما قلت لكم اشنو كاين على هاد الترخيطه. السلام عليكم، تهلاو لي فراسكم، باي باي عليكم، نتمنىكم استفدتوا من هاد الشيء. باي باي.